variante نتاع aérien. ما نجموش نعرفوا بالضبط معناتها علاش الاسباب اللي ما مشيناش في solution كيما هكا. وحتى لو كان مشكل كلفه، اعطينا مثال معناتها فكرة قداش بالحق باش قداش تزيد الكلفة في des variantes كيما هكا. و juste d'autre part حبيت نسال est-ce que باش يكون في ال périmètre نتاع ال projet هذايا انه نراجعوا المثال التهيئه نتاع طريق سنيور par rapport للعمارات، قداش باش يعملوا des retraits معناتها باش تبني جديد، على الاقل معناها على طويل نجموا من بعد نجموا نزيدوا نستانسوا معناها في الطرقات هذوك. Est-ce que par exemple les commerces باش تعطيهم الرخصه، est-ce que باش ناخذ بعين الاعتبار انه ما تعطيه رخصه كان ما يكون عنده قدامه معناها espace وين الكراهب باش يعملوا stationnement نتاعهم؟ و est-ce que زاد فما possibilité انه نحسنوا في القصاصات اللي باش يخليو معناتها اللي ما عادش يحب يروح مثلا على تنيور يولي عنده possibilité يروح على القايد ولا على طريق تونس باش يكون فيها الكياس dégagé؟ Donc dans ce cas معناها القصاصات لازمهم يتحسنوا معناها باش يستوعبوا كيما هكا. Je pense que M. Kim il est le mieux placé pour répondre à la question. Pourquoi ne pas